السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نطرقوا لدرس غنديروا اون كوب دو باز اللي غيكون على شكل كاري مثلا طويله، غيكون غادي اللون كله لين وحده، يعني غنخدموا ا 0 دوغري. هذا كيتسمى 0 دوغري، يعني ملي يكون الشعر هكا هابط هنا وكنقطعوه وكنخدموه هنا، هذا هو 0 دوغري. اذا اول حاجه قبل ما نطرقوا لاكوب ديالنا كنهضروا مع لا كليونط ديالنا، كنتحاوروا معاها، كنسولوها فين باغا الطول ديال شعرها يكون، يعني هي اللي كديسيدي فين الشعر ديالها خاصو يكون. بان قالت لنا صافي هذا هو القياس اللي بغات هي، ما بغاتش لا اقل ولا اكثر. اذا حنا كنحترموا الرغبه ديالها. مثلا غادي نفرضا بان السيده قالت لنا غادي نقصوا مثلا غير قد هكا، جايه ل 2 سنتيم بحال هكا. اول حاجه كنديروا غادي نبداو من الوسط، كناخذوا اون بيت ميش هكا من الوسط، كنحطوا الصبع هذا الصبع الوسطاني كنحطوه شويه فوق الصبع الفوقاني، وكنخليوهم غاديين دغوا، مش هكا، ما كنتنيهمش هكا، كنشدوهم كنخليوهم يبقاو غاديين هكا دغوا. نخليو هنا واحد 1 سنتيم، المهم واحد لو فيد هنايا هو اللي كنخليوه باش ما نقيسوش بالمقص لابو ديال الايد ديالنا. اذا باش كنبداو كنديرو هكا، كنهزو هذا شويه فوق من هذا، ولكن كتبقى لا لين هكا غاديه هكا من لين دغوات، يعني غادي سطر واحد مقاده، وكنقطعو من لين دغوات. قبل ما ندوزو الميشات الاخرين كنفيريفيو من القيس، نبداوها من هنا وكنبداو عندي. اذا كما كتشوفوا حنا قطعنا دابا هاد لا لين الاولى. دابا غندوزو الشعر الاخر. ملي كناخذوا عاوتاني اون اوتر ميش كناخذوها تكون فين، شي تكون ترونسبارونت، يعني كيبان لينا شفافه، تكون كيبان لينا يعني اترافير هاد الشعر هذا يكون كيبان لينا الشعر الاخر، شفتي؟ لان ملي غادي نوصلوه هنا وغادي نبغيو نقطعوه، هذا باش غادي نعرفوا علاش بغينا الشعر يكون شفاف. وما خصناش ناخذوا يعني دي ميش غلاط، لا، نمشيو ميشه باغ ميشه رقيقه. قد ما مشينا ميش باغ ميش هكا رقاق، قد ما كتكون الخدمه ديالنا نقيه وكتكون مضبوطه. الا غلطنا الميشات ومشينا ميشات غلاط ما كتخسر لينا لاكوب، يعني داكشي اللي كنا باغينه ما كيخرجش هو هذاك. كيبداو يبانوا لنا بحال فيها طبقات، يعني كيبان لنا الشعر بانه فيه طبقات. حنا باش نتفاداو هذاك الشيء كله ونخدموا يعني بخدمه نقيه ونكونوا بروفيسيونيل، خاصنا نتبعوا هاد الخطوات هادو. اذا مني كنقسموا هكايا ضروري كنعاودوا نشطوا كلشي نهبطوه ضروري، يعني هادو اسرار كوب الا بغيتوها تكون ناجحه. كنعاود نهبط كلشي، الشعر مبلل بالماء وكنعاود نسرح مزيان، يعني كنهبط لا ميم شوز، كنبدل ليا الشكل ديال لاكوب، ما غاديش نحصل على داكشي اللي انا كنقلب عليه. اذا ها نتوما شفتوا بان كنتبع لو غيد ديالي، يعني هذا هو اللي خديت القياس، اللي خديت الاول هو اللي غنمشي عليه، غنتبعو، ما غاديش نقيس في القياس الاول بيان سور. غادي نبدا نقطع في الشعر اللي زايد من فوق هذاك الشعر. تحرونوا ضروري يكونوا صباعي من غاديين مقادين، وكما قلنا شنو قلنا نتفاداو لان حنا نقطعوا ونوصلوا لهنا، لان غادي نقيسوا بالمقص صبعنا وغادي نجرحوا راسنا. شفتي كتجي هكا قد مع الشعر اللي انت كتقطعو. الايد تكون هابطه لتحت، ما تكونش الايد طالعه هكا الفوق والمقص هكا غادي لتحت وكيقطع، لا، خاص الايد ديالنا الكود ديالنا يكون هابط، ما يكونش الكود ديالنا طالع وحنا كنقطعو هكا، شتي؟ لا، خاص الكود ديالنا يكون هابط ويكون غادي في نفس المستوى اللي حنا غاديين فيه ديال الشعر.
كما قلنا يكونوا مقادين هكا ستار مستقيم هكا ترونسبارون، هي الماء الثاني كتكون شفافه. حنا كيبان لينا هذاك لو غيد الغايد ديالنا اللي كنا في الاول خدمنا عليه، كيبان لينا ما كنبقاوش نقلبوا عليه نديرو هكا ونقلبوا على الشعر لينا وحنا غاديين خدامين فيه. اذا غنكملوا على نفس الطريقه، دائما كناخذوا ميشات خفاف يكونوا شفافين يعني باش يبان لينا اشنو كاين عندنا. اذا كما قلنا كنجيو من مورا الشعر ديالنا غنقصو، كيبان لينا حنا هذاك القياس اللي حنا خدامين عليه، كيبان لينا لان عندنا ها هو شتي الماش كيفاش غاديين شفافين. وكنقطع ما كنبقاش بيان سور القياس اللي كنت خدامه فيه، كنمشطو مزيان وكنهبطو باش ما تبقى لنا حتى شي ضربه. دابا غنبداو كنخدمو وكنفيريفيو او ميم طون، يعني هادشي مهم في الخدمه ديالكم، يعني كتخدموا وكتفيريفيو، يعني ملي كتكملوا من واحد الماشة واحد البلاصه كتكونوا مسالينها مقادينها مصايبينها وكدوزوا الاخرى. يعني حنا كنخدموا وحنا كنفينيو الخدمه ديالنا. درنا اللي هي حدا ودون هنا كنقبطوا هادي وكنرجعوها ورا الاذن. حنا مهبطين الشعر ديالنا ماشي كنرجعوها هكا لا، نرجعوها هكا ورا الاذن. حنا اونيطون مهبطين الشعر ديال الكليونط. اذا حتى هو كنمشيو فيه شويه بشويه، ما كنجمعوش الشعر كله طبعا بهذا الشكل هذا باش نبقاو مقابلين مع الظهر ديالها، وكنبقاو غاديين هكا. هاهي 0 دوغري هنا ما نهزوش هكا عندنا هنا نقطعو، لا خصنا نقطعو هكا. ثاني هادي، ولكن ديما ايدي اش قلنا ديما ايدي تكون هابطه هكا هابطه هنا لاصقه هنا هابطه هنا ما نطلعوش بها شويه هنا، لا ما نطلعوش بها شويه هنا، لا هنا 0 دوغري. لحقاش لاكوب اللي بغينا حنا هي هذه، بغينا كلشي هاد هاد لانين تجي كلها هكايا، تجي كلها دغوات. كنقرب العنق والودن ديال لاكليونط كنلاصقها معاها، يعني لو ماكسيموم. شتي كنحس براسي بانها غاديه 0 دوغري صافي. نشوف شتي دابا غادي نديرو نفيريفيو كما قلنا. ومتنساوش المشيط نمشطو نهبطو الزغبات كلهم اللي عندنا نهبطوهم. دابا غادي نبداو نفيريفيو. شوفوا دابا ملي خدنا القياس ديالنا كنجيو نيشان هكا مع الاذن هنايا فوق ليبول، يعني فوق الكتف ديال لاكليون الجنب اللي عندها، وكنجي وكن 0 دوغري دائما 0 دوغري. ها هو هابط عندنا 0 دوغري. قلنا ما نهزوش هكا لا هكا لا هكا، لا نهبطو هكا 0 دوغري. شتي هادو يكونوا كما قلنا هادو مستقيمين، ونحيدو هاد الزياده شويه لقدام باش نفيريفيو.
ونبداو دابا نفيريفيو من هنا وحنا غاديين. هادي كنجيو من هنا شويه وكنبداو شفتوا. اذا غادي ندور هكا وغادي نكمل دابا نفيريفي كما كنقول لكم دائما نخدموا ونفيريفيو او ميم طون. نخدموا ونفيريفيو او ميم طون. صافي. دابا غندوزو لو كوتي لاخر حتى هو غنخدموه بنفس الطريقه. قلنا ها هو لو كوتي، ما كناخذوش كله وكنجيبوه اللور دقه واحده هكايا وشي فوق شي الزغب هكايا الشعر شي فوق شي ونقطعوه، ما غاديش يعطينا لو ميم ريزولطا. كنمشيو قلنا ميش باغ ميش، يعني كنمشيو بشويه بشويه. غناخذ واحد شويه من هنا وشويه من الشعر ديالي اللون، وغادي نجي مورا المانكان كما قلت لكم ا 0 دوغري عاوتاني. شتي ا 0 دوغري، وانا هكا لا لين دغوات من مورا المانكان، يعني في الظهر انا ديال المانكان نيشان معاه. كنهبط يدي وكنخدم، كنعاود ناخذ ميشه اخرى كنجيبها هكا اللور 0 دوغري، دائما 0 دوغري. شتي كنعاود نجيب الميشه اللي بقات الاخرى، وما كنجيبش هادشي كلشي اللي معاه، يعني هادشي ما عندي ما ندير به. كنجيب غير الميشه هذه اللي عندي وشويه من هذاك لو غيد اللي غيعطيني اللي كي مو غيد، يعني هذاك اللي كيوريني العبار اللي باغا لا كليونط صحيح. وكنجي من مورا شي ا 0 دوغري. مني كنكمل هكا كندور عند لا كليونط هكايا فين كاين السيف ديالها ودنها و في لو كوتي ديالها هكا. وكنكمل الخدمه ديالي. دابا كندير هكا كنوقف هكا ضغط مع الجنب ديال لا كليونط، كناخذ الكيد ديالي وكنبدا غادي ثاني بشويه بشويه ماش باغ ماش. اوكي، وكنبدا غادا 0 دوغري قلنا، ماشي نجيب هكايا صباعي شادين دابا على 0 دوغري. شتي هكا نهبط ايدي لتحت نمشي هكا مستقيمه هكا. هذا عمودي كيجي هكا نيشان. شتي الشعر هاهي 0 دوغري، هاهي الشعر جاي عمودي هابط من هنا، هابط نيشان ما زايد ما حتى حاجه. طباعي لا بوزيسيون اللي خاصهم يكونوا فيها. دابا غادي نبدا نفيريفي، غادي نبدا جايه من هنا وغنبدا راجع. انا كنفيريفي يعني بحال كنفيني، كنسميوها حنا لا فينيسيون، يعني كتفيني الخدمه ديالك. انت خدام وانت كتفيني، ما كتسناش حتى الاخر عاد باش تفيني. انا قلت لي الاخر تفيني ما يمكنش لان الشعر غيولي شي فوق شي وما تقدرش تفيني، يعني عاوتاني غادي تخربط لك لابوز. ما يمكنش. احسن حاجه باش خدمتك تمشي نقيه وتمشي مهني مع راسك هي انت كتخدم وانت كتفيني. انا خدامي ما كنفيني. دابا كنوليو نمشيو تاني نفس الحاجه. انا كنخدمو، انا كنمشط وكنعاود نمشط، كنتاكد بان الشعر كله جا عندي. شتي
كناخد شويه من الشعر من اليد، ما كنهزش الشعر كله. ما هادشي صافي فيني مقاد مصيب ما عندي ما ندير به، كناخد غير شويه من هاد الشعر باش يعطيني العبار ديالي. فين انا وباغي نوصل اش قلنا؟ شوف 0 دوغري، نهبط ايدي هنايا، نهبط ايدي الماكسيموم، هاهي 0 دوغري، شتيها هكايا. هاو هذا الراس نحط عليه هكا، هاو شتي غادي 0 دوغري. دابا وصلنا هنا، دابا غناخدو هاد لا سيكسيون هادي، خلينا هنايا هذا وخلينا هنا، شتي. وغادي ناخد دابا شتي الميليو، غادي نرجع كلشي بحال لي كوتي كيما درنا لي كوتي، نفس الطريقة بنفس الطريقة. فهاد لا ميثود غتخدموا بها الشعر هكايا طويل، غتخدموا بها كاري سامبل بدون اي مشاكل، صراحه كتجيكم ساهله هاد لا ميثود وهاد لي كوب كيبانو ساهلين ولكن هما راه ما ساهلينش، هما راهم واعرين كيبغيو لا بريسيزيون وكيبغيو تخدميهم، حقاش خاصك تخدمي باش يجيو مقادين ويجيو في فهمتيني، ما يكونش فيهم هذاك قوه هكا كيجيو مدرجين. كتبان لك لا كوب بانها الي مزيان وفينيا مزيان. الا تبعتوا هاد الخطوات خطوه بخطوه ودرتوا بهم وعملتوا بهم، سوي سيغ سيغتان بانك غتكونوا ان شاء الله دي بروفيسيونيل في لاكوب، وغترضيو لي كليونط ديالكم. دابا بعد ما كملنا كيجي الوقت ديال خاصنا بحال كناخدو كنديرو العبار ديالنا، نديرو العبار ديالنا كنديرو غير بايدينا، نحطو هادي على هاد البلايص هادو ديال لا كليونط، وكنبداو هابطين نفس شتي، نمشيو قد قد، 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 شتي خاصهم يهبطو قد قد. كيبان لك بان هاكوب راه غادا مقادة. الا هبطتو هكايا مثلا قد قد هكا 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 هكا، مثلا كتلقاو مثلا واحد شويه زايد ولا كاين شي. دابا غادي نعاود نوريكم، تحطوا ايديكم هنا وكتهبطوا بنفس السرعه اللي غادي بها هاد الايد ديالي، غتكون غاديه بها هادي، يعني غيكونوا غاديين قد قد هكا وحده ما فايتاش الاخرى. شتي كنجيو هنا حتى الودنين هنا، نحطوا صباعنا نفس البلاصه ثاني، وكنشدوا صباعنا وكنهبطوا نفس الطريقه، نجيبوا ايدينا هكايا عاوتاني عند هنا، نجيبوهم بجوج مثلا هكا في نفس البلاصه، المهم خصنا نشدو نفس البلاصه صافي. كناخدو وكنبقاو كنهبطوكم دابا غادي ياخد دوغري، وخاص يكون الشعر كما قلنا مفرق، يكون الشعر مفرق. نحاول نجيب شويه الشعر هكا قدام،
هذه هي لاكوب ديالنا، هذه هي لاكوب فينال ديالنا. كنتمنى تكون نالت الاعجاب ديالكم.